السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب احنا هنبدأ بس ب introduction to ال signal processing. تمام. ال introduction ده الهدف منه بس إن احنا نتعرف بيه على ال main terminologies اللي مستخدمة في الكورس. تمام. لما بنتكلم على يعني ايه signal processing بشكل عام خلاص، فمحتاجين الأول نعرف يعني ايه signal. اوكي. فلما بنتكلم على signals أحد مثلا examples for signal could be an audio signal or a speech signal. يعني مثلا let's say إنه في حد بيتكلم خلاص كده، أو بتسمع موسيقى أو حاجة زي كده، فبالتالي بيبقى عندك مجموعة من الإيه من ال vibrations مثلا اللي موجودة في ال air. ال vibrations دي ممكن يبقى لها certain amplitudes، فممكن في بعض الأحيان بيبقى الماجنتيود بتاع ال vibration بيكون عالي، أحيانا لأ. فبالتالي الفكرة إنه الويف فورم بالشكل ده ممكن إحنا نحول الامبليتيود بتاع الإيه الفايبريشنز دي into a signal خلاص كده across the time. فدي بتبقى اسمها إيه؟ بتبقى عبارة عن signal. فالسيجنال دي هي بتعبر عن الماجنتيود بتاع الإيه الأوسيليشنز أو الفايبريشنز اللي إيه اللي موجودة في الإير. another example مثلا برضو نفس الفكرة، ممكن يكون عندي electromagnetic wave. يعني خلاص يعني this is an acoustic example of an acoustic wave. خلاص ممكن يبقى عندي electromagnetic wave. خلاص برضو نفس الفكرة، برضو it could be represented as a signal. أيا كان شكلها بقى ممكن يبقى ليها شكل معين. ممكن يبقى عندي electrical signal voltage أو current signal بيتغير مثلا بشكل معين. خلاص it's ايه it's an electrical signal. كل دي different examples for ايه for signals. لو خدنا الاكزامبل هو بتاع الاكوستيك ويف او الاكوستيك سيجنال او الاوديو سيجنال، فهي الشكل ده هو بس مجرد representation ليها. خلاص فاحنا ممكن نعبر عنه as for example we have the independent variable of t. خلاص وممكن نعبر عن السيجنال mathematically بالايه باستخدام notation x of t for example. خلاص طيب الريبريزنتيشن ده علشان in order to do useful signal processing على السيجنال دي محتاجين الأول إحنا to transform this signal into an electrical signal. خلاص طب ليه electrical signal؟ لأنه معظم السيجنال processing اللي بنتكلم عنه معظمه بيتم through electric circuits and preferably even digital electric circuits لو هنتكلم على digital signal processing. بس at least we need to capture السيجنال دي، وليكن مثلا باستخدام مايكروفون for example. يبقى في عندي مايكروفون هنا، والمايكروفون هنا بيأكت as a sensor أو transducer، بيحول السيجنال دي من صورتها الأكوستيك into an electrical signal. يبقى أنا هنا أصبح عندي an electrical signal. خلاص electrical signal مثلا وليكن هنسميها y of t. خلاص where إنه الإيه ال y of t دي is a signal whatever الشكل بتاعها. خلاص والماجنتيود بتاعها هو يعني ايه proportional للايه للفايبريشنز اللي كانت موجوده في الاكوستيك ويف. اوكي طيب نخش بقى ايه once ان انا I have this electrical signal and I plot it across time. النوع ده من السيجنالز بنسميه continuous time signals. ليه هي continuous time؟ لأنه السيجنال is defined over the whole range of time instance. مفيش it's not defined on specific instance in time، ولكن بيبقى defined across التايم كله، وبالتالي بنسميها continuous time. لو هي if it is a continuous time signal خلاص we can apply عليها continuous time signal processing. يعني ممكن نعمل هنا يبقى عندنا signal processing circuit. خلاص كده السيجنال بروسيسنج سيركت دي ممكن تعمل continuous time signal processing. فممكن تبقى مثلا السيركت دي ممكن تبقى مكونة مثلا من resistors capacitors، ممكن يبقى فيها operational amplifiers، ممكن يبقى فيها different electronic circuit components. خلاص اللي بتقوم مثلا for example بعملية filtering. مثلا ممكن السيجنال دي تكون noisy for example وأنا عايز أشيل النويز اللي عليها. خلاص فبالتالي دي أصبحت هي السيجنال بتاعتي اللي هي مثلا for example it's a noisy signal. اوكي دخلت على signal processing circuit اللي هي بالنسبة لي عبارة عن system. خلاص كده
signal دخلت على ايه، على system، بعد كده تطلع من الناحية التانية. It could be another signal that is filtered, for example. So this could be another a signal also that is filtered بعد ما عدت على الايه، على البلوك اللي بيعمل signal processing. اوكي، فدي يعني ايه باختصار عشان نبقى فاهمين الفرق ما بين لما نقول signal او لما نقول system، فيبقى ايه we are aware بالايه بالterminology المستخدمة. طيب يعني in order to do more interesting stuff بقى خلاص it's preferable to discretize السيجنال دي. فلو انا عندي الالكتريكال سيجنال بتاعتي اللي هي الواي اوف تي بعد ما اتحولت من الايه، من الميكروفون خلاص مثلا ليها الشكل بتاعها المنظر ده. فلو انا عايز احولها الى discrete time signal فانا ممكن اعمل through a process called sampling. خلاص كده انا بعمل لها ايه، sampling، بدخل السيجنال دي على بلوك اسمه ايه sampling circuit، دايره بتحول الايه القصه دي الى ايه into a sample signal، وبالتالي الاوتبوت بتاعها عباره عن مجموعه من الايه، من ال discrete samples. خلاص كده ال discrete samples بيبقوا defined at ايه، at specific instances in time. خلاص بدل ما كانت الاكسس هنا بدل ما كان t خلاص اللي هو بيعبر عن الايه every time instant، الاكسس هنا مثلا ممكن نسميه n where ان ال n ده هو بيعبر عن sample index. مثلا هنا n equals to 0، مثلا هنا n equals to 1، n equals 2 and so on. where انه عند ال n equals 0 ده بيعبر عن time t equals 0، n equal 1 بيعبر عن time t equals هنسميه ts او ال sampling time. خلاص لما ال n equals 2 يبقى ده equivalent لل time اللي هو بيساوي 2 times ts and so on. خلاص وال ts ده اللي هو الايه، اللي هو ال time between every two samples. تمام كده. طيب فونس ان انا حولت السيجنال بتاعتي من continuous signal الى discrete signal، دي السيجنال دي كان اسمها ايه، discrete time signal. خلاص discrete time signal. تمام ان هي السيجنال is no longer defined across the whole range of time. خلاص ولكنها بتبقى متعرفة بس across a discrete instances في ال time عند زي ما قلنا مثلا time 0 time ts ده ممكن مثلا يبقى 0.1 for example millisecond أيا كان بقى، فده هيبقى عنده 0.2 milliseconds and so on. خلاص بس in between the signal is not defined. خلاص في حالة ال discrete time signal. طبعا there is a theorem هنتكلم عنها في خلال الكورس اللي هي اسمها sampling theorem، اللي بتديفاين ايه هو ال يعني there are limitations على ال sampling time او ما يسمى بال sampling frequency اللي هو مقلوب بال sampling time. خلاص there is a minimum frequency sampling frequency علشان اقدر اسامبل اللي هي السيجنال دي. خلاص فبالتالي مثلا لو انا خدت one sample هنا والسامبل اللي بعديها خدتها هنا وبعد كده هنا وبعد كده هنا، فobviously لما هاجي يعني السيجنال اللي هي بالاصفر دي is no longer representing ال original signal، وبالتالي I lost a lot of information لو ما كانش عندي enough samples في representation بتاع السيجنال بتاعتي. تمام كده. طيب فدي حاجة مثلا sampling theorem هنتكلم عنها later on، ولكن for now بس يهمنا نكون فاهمين الفرق ما بين ال y of t خلاص اللي هي continuous time signal والسيجنال دي اللي هي هنسميها مثلا y of n. خلاص كده اللي هي بتعبر عن ال discrete time version من الايه، من السيجنال دي. اوكي طيب still لو السيجنال دي if it's discrete in time خلاص يعني احنا قربنا خطوة، لكن we can still not apply or not use this signal right away. خلاص على الايه، على الكمبيوتر. خلاص ما نقدرش نخزن القيم دي مباشرة على الكمبيوتر. ليه؟ لأنه السيجنال برغم إن هي discrete في التايم إلا إن ال values أو ال amplitudes اللي إيه اللي كل sample من دول بتاخدها can take any value. خلاص يبقى كل sample من دول ممكن هي تاخد قيمة arbitrary. فممكن مثلا لو بنتكلم لو هي دي الفولتج مثلا اللي هو طالع من الميكروفون، فممكن مثلا دي تبقى ايه 3.0
أو 1 فولتس مثلا. خلاص، واللي بعدها تبقى عبارة عن 3.199992 volts and so on. خلاص كده. وبالتالي I have a very يعني very high precision خلاص representation of ايه of the signal in terms of ال values اللي هي ممكن تاخدها. بالتالي it could take any value في range مثلا for example من minus 10 إلى 10. خلاص، فالسيجنال هي النظرية ممكن تاخد أي قيمة من minus 10 إلى 10. فبالتالي لو هي مثلا الرينج بتاعها بالشكل ده، ف I have infinite number of values موجودة in between. خلاص، وكأن عندي عدد لا نهائي من من الليفلز ما بين ما بين الماينس 10 and 10. طيب، يعني حاجة زي كده عشان represented on the computer في شكل zeros and ones for example it's not feasible. احنا نقدر نخزن infinite number of values or any value، وبالتالي محتاجين بعد البلوك اللي بيعمل sampling محتاجين ندخل على another block اللي هو بيسميه quantization. فالquantization الفكرة بتاعته ان هو بياخد الفولتج levels دي وبيقسمها الى discrete number of levels. خلاص كده. يعني for example لو هو مثلا عنده هنا 16 levels مثلا على سبيل المثال. خلاص، يبقى هنا بتكلم ان انا محتاج 4 bits to represent those 16 levels. خلاص، اللي هو من اول 4 zeros وبعد كده 0 0 0 1 0 0 1 0 and so on لحد 4 وحيد مثلا for example. فدول عبارة عن 16 level. فممكن أعبر عن ال 16 voltage values اللي هما من ناقص 10 ل 10 وكأني قسمتهم على 16 level. فممكن أعبر عنهم باستخدام 4 bits. اوكي. once ان انا قدرت represent السيجنال دي او represent each sample من دول. خلاص كده، دي هنسميها sample. اوكي، يعني بعد السامبلينج فكل واحدة من دول اسمها sample. خلاص، فكل sample اقدر represent it مثلا for example ب 4 bits. خلاص، طالما ان هي represented as bits zeros and ones ساعتها اقدر اقول عليها ان هي اصبحت digital signal. خلاص، digital signal. وبالتالي اقدر ان انا مثلا اخد السامبل الاولانيه دي بعد الكوانتايزيشن. طبعا الفاليو مش هتبقى مثلا 3.001 بالظبط، ممكن مثلا تبقى 3.0. خلاص، واللي كانت 3.1992 دي مثلا ممكن تبقى 3.2 فولتس. خلاص كده. في الاخر الفولتج اللي هو 3 ده هيبقى equivalent مثلا مثلا binary representation معين، والفولتج اللي هو ال 3.2 هيبقى equivalent مثلا ب another binary representation and so on. وبالتالي اقدر ان انا represent samples دول in the form of bits. خلاص، once ان هم بقوا عباره عن بقوا عباره عن bits بالشكل ده. خلاص، فبالتالي السيجنال بتاعتي بقت هي في الاخر اقدر ان انا represent it as a bit stream. خلاص، فيبقى السامبل الاولانيه اللي هي 0101، بعد كده السامبل اللي بعديها خلاص اللي هي عبارة عن 0 1 1 1، بعد كده السامبل بعديها اللي هي مثلا 1 0 1 1، بعد كده 0 0 0 1 and so on. خلاص، where انه ان كل واحدة من دول في الاخر هي بتعبر عن ال representation of one of the of the samples اللي كانت موجودة. خلاص، فبقى عندي stream of bits. خلاص كده، بقى عندي stream of bits. خلاص كده. ال stream of bits دي اقدر بعد كده ان انا I can store it on the computer. خلاص، يبقى ممكن ادخلها على على الكمبيوتر او على البروسيسور. خلاص كده، مايكرو بروسيسور. خلاص كده، واقدر اعمل عليها بقى ساعتها ما يسمى بالديجيتال سيجنال بروسيسنج. خلاص، الديجيتال سيجنال بروسيسنج ان هي وانس ان السيجنال اصبحت ديجيتال، وبالتالي اقدر ان انا امانيبيوليت السيجنال دي باي سوفت وير انا عايزه. ممكن اكتب كود مثلا يخلي السيجنال دي تضرب في 2 تبقى attenuated. يقدر يعمل filtering. هنشوف ازاي ممكن يعمل digital filtering to remove the noise. ممكن لو في other effects echo effects other unwanted effects موجودة في في السيجنال. بقى عندي يعني lot of flexibility. خلاص، يبقى هنا بقى عندي flexibility عالية جدا. خلاص، وبقت available ليا كل basically أي algorithm ممكن implement it في بالكمبيوتر. خدتها في الكمبيوتر ساينس او في اي algorithm تقدر تعمله
implementation في الحالة دي تقدر إن أنت تابلاي الالجوريزم ده على على السيجنال دي، يعني أصبحت ساعتها السيجنال دي purely digital signal، الكمبيوتر يقدر يتعامل معاها بالطريقة اللي أنت عايزها. خلاص. وبالتالي you have lots and lots of alternative algorithms that you can do with this signal. اوكي، فاحنا في الكورس هنا بنتكلم على طبعا signal processing ممكن يحصل على الليفل بتاع continuous time signals او على الليفل بتاع discrete او اللي هو الديجيتال signals. بس نظرا لانه طبعا digital signals are او digital signal processing is more um, يعني there are lots of يعني flexibility زي ما قلنا and lots of complexity that we can add to the algorithms, signal processing algorithms. وبالتالي احنا بنفضل دايما لو قدرنا ان احنا to transform the signal into a digital signal ونعمل عليه digital signal processing هيبقى هنقدر نحصل على نتائج افضل، وهنقدر ان احنا كمان نعمل حاجات اكتر، يعني اكتر بكتير من من الابلكيشنز. اوكي. طيب لو جينا نبص مثلا for example على ال range of applications of ال TSP، هنلاقي إنه يعني it's a very huge and very wide range of applications خلاص موجودة في في literature بتاعت ال digital signal processing. ف DSP اختصار digital signal processing. فعندي بقى applications من أول تطبيقات في السبيس أو في الفضاء، خلاص إن أنا ممكن أعمل image processing for example. هنشوف من شوية إن إحنا ال image also can be represented as a digital signal. تقدر تعمل compression أو تقدر تعمل enhancement للsignals لو هي السيجنال مثلا مبعوثة let's say إن في satellite. أوكي، والساتلايت مثلا بيروتيت حوالين الأرض وبيصور مثلا حتة معينة من من الأرض دي. فبالتالي الصورة دي مثلا ممكن يبقى فيها بعض نويز، ممكن يبقى فيها problems خلاص تخلي الفيجواليزيشن بتاعها ما يبقاش that simple. ال DSP can solve a lot of this problem. It can do image enhancement, can do noise removal and lots of other things. خلاص نفس الكلام بالنسبة للميديكال applications. فأنا عندي برضو lots of medical signals سواء كان images برضو زي ال MRI وال CT وغيره. في electrocardiogram analysis اللي مستخدم في اللي هو رسم القلب ECG. خلاص، فده في الآخر برضه عبارة عن digital signal تتكرر كل شوية مثلا بشكل معين. في كمان الالكترو انسيفالوجرام signal EEG signal اللي هي رسم المخ. خلاص، medical images كل دي عبارة عن different kinds of signals. لو اتحولت إلى يعني electrical signal first ثم تعمل لها sampling and then quantization، خلاص كده بقت أصبحت digital signal. خلاص، once إن هي بقت digital signal أقدر أعمل عليها، أقدر أدخلها على الكمبيوتر وأعمل عليها أي processing أنا عايزه. خلاص. ممكن مالتي ميديا signals بقى الإيمجز والأوديو signals. بتكلم على في الحاجات اللي علاقة بالcommunication signals اللي هي مثلا ممكن تكون بتتبعت across the air over electromagnetic waves for example. بعد كده ممكن بعد ما تستقبلها وتعمل عليها شوية analog signal processing الأول، وبعد كده تدخلها على sampling ثم quantization بقت digital signal. once إن هي بقت digital signal تقدر تعمل عليها lots of digital signal processing بقى tasks. تقدر إن أنت لو في echo مثلا في السيجنال تقدر تشيل echo، تقدر تعمل filtering للسيجنال لو فيها noise، تقدر تعمل حاجات كتير جدا في ال communication signals. multiplexing برضو هنتكلم عنها بسرعة. one of the important applications برضو can be done made much easier من خلال digital signal processing. حاجات بقى في الميليتري أو حتى civilian applications للرادار والسونار مثلا for example. حاجات في الاندستري، حاجات في الساينس. يعني applications تعتبر كتير جدا في مجال السيجنال بروسيسنج. واحدة زي ما قلنا من الابلكيشنز اللي هي مثلا فور اكزامبل عملية المالتيبلكسنج مثلا. لو أنا عندي واحد بيتكلم في تليفون فور اكزامبل user number one. خلاص كده خلينا نتكلم هنا بس. اوكي.
let's say ان انا دلوقتي عندي الايه الستريم اوف بيتس دي ممكن تكون بتعبر عن اليوزر ايه اليوزر نمبر 1. خلاص كده where ان دول دي بتعبر عن الايه الفيرست سامبل بتاعت اليوزر نمبر 1، ودي هي الايه السكند سامبل بتاعت اليوزر نمبر 1، دي سامبل نمبر 3، ودي سامبل نمبر 4 and so on. خلاص كده اللي هي الايه اللي هي الريبريزنتيشن بتاعتي بتاعت اللي هي السيجنال بتاعت الايه اليوزر نمبر 1. اوكي طيب as long as ان انا طبعا انا ايه محتاج ان انا ensure ان انا في مسافه كافيه between السامبلز دول اللي هم اسمها الايه اللي اسمها الايه LTS. بس لو انا الديجيتال سيركت بتاعتي تسمح فانا ممكن اعمل حاجه اسمها time division multiplexing، فممكن ان انا multiplex another signal بتاعت ايه user number 2. خلاص هنا بقى ايه user number 2. خلاص فدي ايه السامبل number 1 اوكي بتاعت الايه اليوزر 2، دي sample number 2، دي sample number 3 and sample number 4 and so on where ان انا برضو بضمن ان الايه ان المسافة دي is also TS. تمام كده وممكن يبقى عندي another user for example third user. خلاص يبقى هنا ايه ممكن عندي user 3. خلاص كده برضو يقدر يبعت الايه السيجنال بتاعته وبالتالي نظريا انا ممكن انا هنا ايه هبعت ساعتها هعمل حاجه اسمها ايه time division multiplexing. خلاص كده همالتيبلكس اليوزرز دول احطهم كلهم in ايه in one frame where انا مثلا هاخد الداتا بتاعت الايه اليوزر نمبر 1 اللي هي مثلا 0 1 0 1 دي اول سامبل في يوزر نمبر 1، هحط معاها مثلا اول سامبل في يوزر نمبر 2 وليكن مثلا كانت 4 وحيد. اوكي وبعد كده هاخد اول سامبل من يوزر نمبر 3 وليكن مثلا كانت 0 0 1 1 مثلا for example. وبعد كده هرجع اقوم واخد ايه sample number 2 في اليوزر 1 اللي هي كام 0 1 1 1 and so on بقى. خلاص كده وهبدأ اخد user 2 and then user 3 and so on بالمنظر ده. خلاص بحيث ان انا باجي بعد كده عند الايه عند الريسيفر اقدر ان انا to separate الداتا دي من بعضها، فيبدأ ايه user number 1 يextract الايه الانفورميشن بتاعته. خلاص و user number 2 يextract الانفورميشن بتاعته و user number 3 برضه يextract الايه الانفورميشن بتاعته. خلاص وبالتالي مبقتش محتاج ان انا ابعت الايه ال different information for different users. مش محتاج ان انا ابعت كل يوزر على كيبل منفصل مثلا او على سلك منفصل different physical circuit. انا ممكن ابعتهم كلهم على نفس اللاين على نفس الفيزيكال لاين. يبقى ده هنا ممكن يبقى عندي copper line مثلا او coaxial cable whatever twisted pair او whatever. خلاص شايل كل الايه الداتا بتاعت اليوزرز كلهم multiplexed في التايم مثلا بالايه بالشكل ده، وعندي ريسيف بيقدر يفصل بينهم. خلاص فلما بحول السيجنال into a digital signal فدي بتبقى عمليه ايه flexible وبتسهل الايه الموضوع. يعني احد الاشهر الستاندردز مثلا for example هو ال E1 او ال T1 المستخدم مثلا في البابليك تليفونز. فهتلاقي هنتكلم عنه بعد كده يعني more details. بس عندك مثلا the number of samples per second 8000 samples per second. ده هنا مرتبط لأن هو بيتكلم على speech signal فمحتاج لكل يوزر يبقى عنده عدد كافي من ال samples per second. وبعد كده بيريبريزنت كل sample مثلا ب 8 bits، فبقى عندي كل يوزر محتاج يبعت 8 bits في 8000 samples per second في 8 بيتس بير سامبل يعني 64000 سامبل بيتس بير سكند. اوكي و eventually لو انا عندي 32 users يبقى انا هحتاج اضرب الكلام ده في محتاج ايه ان انا عندي يعني eventually لو انا عندي 32 time slots represent for example 32 users فانا في النهايه ال overall rate هيبقى عباره عن تقريبا 2 ميجا بيتس بير سكند. اوكي بيتم من خلال حاجه اسمها بي سي ام. يعني ايه هذا يعني we studied in other courses بس ممكن نتكلم عنها بسرعه برضو لما نيجي نتكلم على الجزئيه الخاصه بالايه بالسامبلنج يعني. بس المهم ان انا في الاخر هنا الميزه الاساسيه ان انا هنا وانس ان انا
قدرت represent الايه السيجنال بتاعتي as zeros and ones. فبالتالي من ضمن الحاجات المفيدة اللي قدرت أعملها هي موضوع المالتيبلكسنج على سبيل المثال. Okay, the one of the applications. Compression is another very useful application. أنا ممكن يبقى عندي voice signal for example عايز إن أنا أقلل number of bits required سواء كان to store السيجنال دي على الكمبيوتر أو إن أنا أبعتها for example over the air. عملية compression is a very clear application of digital signal processing. لو ما كانتش السيجنال يعني represented as zeros and ones كان عندي very limited choices in terms of compression algorithms. إنما لما بيكون عندي when I present signal as zeros and ones there are lots and lots of compression algorithms that can be done في الحالة دي. كنترول مثلا بعمل مكالمة وبسمع صوتي مثلا متكرر أو بسمع إيكو للشخص اللي أنا بتكلم معاه. كل دي kinds of problems بالإضافة إلى النويز. برضو إيه ال DSP بيعرف يتعامل مع الإيه مع الحاجات دي بطريقة audio processing بقى. كل طبعا أنواع processing ممكن تعمل على الميوزك. لو أنت عايز تاد effects معينة quantization الحاجات دي ممكن تعمل بالsignal processing. السبيتش بروسيسنج بقى سواء كان سبيتش جنريشن او السبيتش ريكوجنيشن. يعني طبعا مجال السبيتش من المجالات اللي يعني very has been used quite يعني extensively في الفترة الأخيرة. وطبعا الالجوريثمز بتاعتها اتطورت جامد جدا خصوصا انه بعد ظهور الماشين ليرنينج وتحديدا الديب ليرنينج بقى في potential كبير في الامبروفمنت في النوعية دي من الايه من الالجوريثمز. بس هي في الاخر السبيتش زي ما قلنا قبل كده هي في الاخر هي عبارة عن vibrations in the air that are sampled and then quantized. بتتحول الى ايه zeros and ones. خلاص دي بقت ايه عبارة عن digital signal. خلاص even لو انت هتعمل machine learning algorithm you might need to do for example some pre-processing feature extraction filtering processing قبل حتى ما تخش على ال actual machine learning algorithm which is itself also kind of a signal processing algorithm برضو. فطالما ان انت بتتعامل مع signals فبالتالي كل اللي جاي بعد ما after you acquire the signal is actually signal processing. تمام. الرادار is one also application of signal processing. ان انت بتبعت مثلا مجموعة من الايه pulse for example من الايه من الرادار والرادار ده بياخد مثلا في الطيارة خلاص to detect وبعد كده الايه البلس دي ترجع تاني. خلاص فالبلس انا بعتها مثلا at certain time T1 let's say ان بعد ما خبطت ورجعت جات لي time T2. فلو انا قدرت اقيس الفرق ما بين time T1 و T2 ده اقدر ان انا احدد مكان الايه البوزيشن او how far is the target for example. طبعا لو انا يعني if I transform the signal into a digital signal then you can achieve better performance and يعني more flexibility can be achieved. خلاص and more sophisticated radars can be implemented once I transform the signal into a digital signal. وبالتالي استخدام digital signal processing في radar is a very common application. ممكن يبقى برضه نتكلم عنه shorter يعني ايه قرب آخر كورس بس هو في الآخر it's one important application. هو نفس الكلام بس الفرق إن هو بيستخدم الايه acoustic waves بدل ال electromagnetic waves. بس تقريبا هي نفس ال objective بتاع الرادار. برضه إن هو بيحاول localize certain targets. seismology عملية بقى ال geophysicists وال petroleum engineers لما مثلا يكون عنده في حتة أرض معينة عايز يعرف فيها بترول ولا غاز ولا لأ فبيبعت seismic waves أو يعني acoustic waves or other waves بيقدر يحلل طبقات الأرض. خلاص بيبدأ من خلال الريفلكشنز دي يعني بيبعت ويفز والويفز دي بتقعد بتريفلكت على حسب طبقات الأرض وبيبقى عنده
مجموعة من الإيه من السنسورز، بيقدر إن هو من خلال السنسورز دي يقيس الريفلكتد ويفز، بعد كده يكون زي ايمج من الإيه من مجموعة من السنسورز دي، أو حتى يقراهم بشكل إيه as a regular signal. وبعد كده يبدأ يعمل عليها برضو digital signal processing algorithms and possibly even machine learning algorithms in order to identify مثلا for example هل في oil هنا، هل في gas، هل ممكن to predict earthquakes. حاجات كتير ممكن تتعمل بيها. طبعا image processing ده مجال لوحده خلاص. الميديكال ابلكيشنز السي تي سكانز الام ار اي، يعني ممكن ان هي تستخدم for detection for example of certain diseases او diagnosis. وقبل كده كمان ممكن ان انت to enhance الايمجز دي او to improve الكواليتي بتاعت الايمجز برضه من خلال ايه الديجيتال سيجنال بروسيسنج. السبيس ايمجينج زي ما قلنا، السبيس من ضمن الحاجات اللي ايه اللي يعني it's very important to apply image enhancement algorithms، لان ده صعب ان انت to replace الايه الاكويبمنت اللي موجوده في السبيس، وبالتالي وبيبقى صعب برضه ان انت يعني يبقى عندك يعني احيانا تبقى عندك limitation in terms of ال cost وال size برضه بتاع equipment اللي موجوده، الساتلايت for example. and so many other applications. وبالتالي التطبيقات بشكل عام يعني ايه كتيرة جدا. اوكي طيب هنا يعني على حس الايميجينج، ف يعني ده بس just ايه this is very يعني actually هنا this is this chapter خلاص من كتاب اسمه The Scientist and Engineer's Guide to Digital Signal Processing. هو ده أول chapter في الكتاب. This is not the main textbook اللي بنستخدمه في الكورس، بس هو في الآخر one of the books we use as reference in many topics. خلاص. فشابتر تاني فيه اللي هو بيتكلم، هو نفس الكتاب بيتكلم على ال image processing basics في ال image formation and display. فمثلا دي صورة لكوكب فينوس من خلال space probe، و actually الصورة دي يعني was captured through microwave imaging، مش من خلال regular imaging but microwave imaging. نتيجة طبيعة الاتموسفير في المنطقة دي ما كانش بيسمح قوي إن يبقى في good optical imaging. بس هي في الآخر انت بتبعت for example waves، والwaves دي بترد، وبناء عليها بتقدر ان انت ترسم رسمة للامبليتيود اوف ذا reflected waves اللي جاية لك من من الكوكب ده for example. ف if you zoom in على a small portion of this image، هتلاقي في الاخر ان هي مكونة من مجموعة من من البيكسلز. اوكي، مجموعة من البيكسلز، كل واحدة من دول اسمها ايه بيكسل، او اختصار لكلمة يعني كلمة بيكسل. اوكي، هي اختصار لكلمة picture element. خلاص كده، اللي هي ايه أصغر يونت في الايه في ال في الايمج. اوكي. طيب دي يعني ايه بتحدد بناء على اساس ايه؟ بناء على اساس الايه السنسور اللي موجود في الايه في الكاميرا. اوكي، فالكاميرا بتبقى عباره عن ليها فتحه كده بتتحكم في كميه الضوء اللي داخله، وبعد كده في العدسه اللي هي ممكن تغير بيها الفوكس، وبعد كده بيبقى عندك هنا مجموعه من الايه ما يسمى بالسي سي دي سنسورز. خلاص كده الالكترونيك سنسورز بتحول الايه الاوبتيكال سيجنال دي، بتحولها الى فولتج سيجنال. ده لو هي اوبتيكال ايميجينج. لو هي زي الحاله دي، لو هي مايكرويف ايميجينج، فهيبقى عندك a similar kind of sensor بس بيديتكت، بدل ما بيديتكت الايه لايت ويفز، بيديتكت الايه electromagnetic waves. اوكي. لو جينا ريبريزنت بقى نبص على كل ايه every pixel من الايه من الايمج دي، هنلاقي ان في الاخر ايه as a number. هو هنا استخدم ال values for example من 0 to 55. خلاص، فمن 0 لغاية 255. خلاص those they need 8 bits. you need 8 bits to represent ال values من 0 لغاية 255، من أول 8 أصفار. خلاص، وبعد كده 1 مثلا لحد all ones.
8 ones بالمنظر ده. فدول لو عديتهم هتلاقي عددهم 256 ليفل. بنعبر عن من زيرو، الاول زيروز ده اللي هو الزيرو، والاول وانز ده اللي هو 255. يعني على حسب الايه الانتنسيتي بتاعت الايه reflected signal. فعادة في الايمج بروسيسنج الايه الهاي values are given for البرايتر. فمثلا هنا دي is a bright value، فهتلاقيه مثلا ليها قيمة عالية نسبيا. خلاص، في حين ان الايه الدارك values مثلا زي هنا هتلاقي ايه ليها قيم اقل. خلاص، فعادة الايه الماجنتيود العالية بتعبر عن high intensity، والماgnitudes القليلة بتعبر عن low intensity. بس طبعا it's a matter of interpretation، وبالتالي يعني ايه ممكن تلاقي بعض ال software packages مثلا بتستخدم different kind of notation. في الاخر it's a digital representation of a signal. خلاص، والسيجنال دي زي ما قلنا هي في الاصل ايه electrical signal، بعد ما تحولت من optical او electromagnetic wave تحولت الى electrical signal، ثم اتعمل لها sampling، ثم quantization، فاصبحت digital signal عبارة عن شوية ارقام. once ما يبقى عبارة عن شوية ارقام، خلاص I can do بقى ايه any kind of signal processing بقى على مجموعة الارقام دي. خلاص، مثلا ممكن نوصل هنا ده. هنا هتلاقي في الكتاب هنا بيشرح شوية الايه السي سي دي سنسورز اللي مستخدمة. فهنا طبعا على حسب لو انت عندك في الايه في الكاميرا مثلا for example array of sensors بالمنظر ده. خلاص، فكل سنسور من دول هو equivalent ل 1 pixel for example. خلاص، فعلى حسب عدد السنسورز هيحدد النمبر اوف بيكسلز اللي الكاميرا دي موجود عندها. وبعد كده كل بيكسل من دول طبعا انت هنا في الاخر بتبقى ايه يعني السيجنال بتبقى متخزنه في ايه هنا في شكل فولتج سيجنال، فبتقدر تقراها رو باي رو فور اكزامبل، رو باي رو. ففي الاخر دي عباره عن مجموعه ايه فولتج فاليوز. خلاص كده، فهي في الاخر هي عباره عن القيمه مثلا هنا ليها فولتج معين، والقيمه التانيه في فولتج تاني. هنا مثلا 3.2 فولتس، واللي بعدها مثلا 3.1 فولتس، واللي بعدها 2.5 فولتس and so on. خلاص، فدي انالوج سيجنال. خلاص كده، او مش انالوج بس هي انالوج كان امبليتيود. خلاص، يعني هي discrete من وجهة نظر التايم او السبيس هنا في الحالة دي، بس الايه الفاليوز بتاعتها كان take any value. خلاص، فبالتالي عشان تحولها الى ديجيتال سيجنال، وبالتالي محتاج تعمل لها ايه quantization زي ما قلنا. خلاص، محتاجين نعمل لها quantization عشان نحول في الاخر ال 3.2 volts دي الى مثلا binary representation معين 8 bits مثلا، وال 3.1 تتحول ل another 8 bits and so on، وال 2.5 تتحول برضه ل another 8 bit representation. وبعد كده بقت عبارة عن ايه، بقت في الاخر كل واحدة من دول يا اما تعبر عنها بزيروز اند وانز، او زي ما قلنا قبل كده ممكن تعبر عنها بالايه انتجر ريبريزنتيشن بتاعها. مثلا ممكن تكون وليكن ايه 56 مثلا فور اكزامبل، ودي 105 ايا كان. تمام. أم، هو الشابتر هتلاقيه برضه بيتكلم على تي في سيجنالز، مش عايزين نخش فيها تفاصيل. بس مثلا من ضمن الايه simple kind of processing that can be done for example على الايمجز. you can adjust for example brightness او contrast. دي حاجة تقدر تعملها. ممكن تزود البرايتنس تقلله، ممكن تزود الكونتراست او تقلله. خلاص، فدي يعني هنشوف ان هي ممكن تعمل very simple يعني very simple software code يقدر يعمل القصة دي. خلاص، ان انت تزود البرايتنس، تقلل البرايتنس، تكنترول الكونتراست حتى في اماكن مختلفة من الصورة. فدي حاجة من الحاجات اللي ممكن تتعمل بسهولة باستخدام ال DSP أو باستخدام ال once السيجنال أصبحت ديجيتال سيجنال. أوكي. طيب، خلينا نفتح المصادرات عشان أوكي. هنا الايه الشكل ده اللي هو بيعبر عن الايه يعني this is just a test signal، عشان يعني الهدف من الاكزامبل ده إيه يحاول بس يوضح ال يعني ال يعني basic example
على فكرة إن أنت how to control for example brightness أو ال contrast of a certain image. فlet's say هنا أنا عندي hypothetical test image مكونة من 32 pixels في 80 pixels. خلاص كده. شوية منهم مثلا شوية دول خلاص الفاليوز بتاعتهم ايه 75، وبعد كده في شوية جوه 71 وشوية تانيين 79. 75 71 79 ده الفاليوز بتاعت الايه البيكسل. خلاص. 150 هنا برضو عندي مربع تاني الفاليوز هنا 150 و146 و150، وهنا 225 221 229. الايمج دي شكلها هيكون عامل ازاي؟ طبعا الفاليوز القليله قلنا دي بتعبر عن داركر ايمج، والفاليوز كل ما بتعلى كل ما تبقى الايمج مور ايه مور برايت. فلو جينا نبص على شكل الايه السيجنال هيبقى حاجه بالمنظر ده. خلاص. ده شكلها. هنا هو حاطط شويه راندوم نويز هنا في الايه في الخلفيه. تمام. وبعد كده هنا القيمه مثلا اللي هي ايه اللي هي ال 75 71 79، فدي القيمه دي ب 75. خلاص. اللي هي حاجه ايه دارك شويه. وبعد كده هنا دي قلنا بكام 71 و79، فدي 71 ودي 79. خلاص بقى في فرق ما بينهم بس الفرق مش كبير، ودي 75. خلاص. وبعد كده الايه اللي في النص دي كانت كام 150. خلاص حوالين ال 150. خلاص. واللي في الآخر دي كانت حوالين الكام 225. خلاص. فدي around ال 225. خلاص كده. فواضح إن هنا طبعا دي برايتر عندي وهنا عندي في شوية randomness في الإيه في الباك جراوند. خلاص. الرسمة دي بس بتعبر عن إيه يعني إيه هنا يعني بتعبر عن سيستم بيزيكلي ما بيعملش حاجة يعني. خلاص. يعني هنا بفرض إن أنا خدت الصورة دي ما عملتش فيها أي حاجة، فلو الانبوت بيكسل كانت ب50 الفاليو بتاعتها ب50 الاوتبوت هيطلع ب50. لو الانبوت ب100 الاوتبوت هيطلع ب100، وبالتالي اللاين ده بيعبر عن سيستم ما بيعملش أي حاجة. خلاص كده احنا قلنا إن في حاجة اسمها سيجنال وسيستم. أوكي. فالسيجنال هي عبارة عن شوية الفاليوز اللي موجودة في الإيمج، والسيستم إن أنا بدخلها على سيستم بيعمل عليها شوية بروسيسنج. انا عامل سيستم بي ايه مثلا بي increase البرايتنس بتاع الايه بتاع الايمج. فانا ممكن يبقى عندي another system بي increase البرايتنس، فهنا اللي اعمله ايه هو جمع offset، وكأنه بيقول هنا ان الواي مثلا بتساوي x بلس 100 مثلا for example. خلاص. فلو الانبوت بيكسل كان بزيرو الاوتبوت هيبقى كام ب 100، لو الانبوت كان ب 50 هيبقى الاوتبوت 150، لو الانبوت ب 100 هيبقى الاوتبوت ب 200. فدايما بيزود كام 100. خلاص كده. بس هو بيجي عند certain point اللي هي ايه 256. خلاص. لو الايه لو الواي كانت اكبر من او تساوي 256 هيعمل ايه هيخلي الواي بتساوي 256. خلاص. لو انت بتكتبها سوفت وير. خلاص. سوري لو الاكس سوري لو ال لو الواي صح يعني انت هنا بتعمل الاوبريشن دي الاول. خلاص. داخل لك الايه الاكس. خلاص. بتحسب الواي بعد ما تجمع 100 على الاكس بتحسب الواي. فلو مثلا لو let's say ان انت مثلا الاكس كان ب 200. خلاص. 200 زائد 100 ب 300. خلاص. فالواي ساعتها هتبقى 300. 300 اكبر من 256، فمش هحط 300 هحط 256 ده الايه الماكسيمم بتاعي، وبالتالي يحصل saturation عند ال 256 اللي هو ال 256 ده اللي هو بيعبر عن الايه اللون الابيض. اوكي. فعشان كده هنا تلاقي مثلا الصوره ايه افتحت شويه، بس من قبل انا ايه في حاجات كتير بقت ايه ابيضت شويه، فبالتالي ممكن اكون فقدت بعض الريزولوشن في بعض الاماكن، لكن في الاخر حققت الهدف ان انا فتحت الصوره. لو عايز اغمقها نفس الكلام، فانا هنا ممكن برضه اقول ايه ان انا بس هنا طرحت بدل ما اجمع آه، آه، مثلا 100 هنا طرحت 100. فلو الانبوت كانت ب 100 الاوتبوت بزيرو، لو الانبوت 150 الاوتبوت هيبقى 50، لو الانبوت ب 200 الاوتبوت هيبقى ب 100 and so on. بس هنا طبعا عندي بقى نفس الفكره ان انا برضه هنا لو الايه لو الواي يعني هنا كان عندي الواي بتساوي x minus 100. فهنا لو الواي كانت طلعت بقى ايه اقل من او تساوي 0، ساعتها اقول ان الواي equals ايه equals 0. خلاص كده. والزيرو ده اللي هو بيعبر عن اللون الايه الاسود او البلاك كولر. اوكي. فهنا اللي حصل ان انا ايه لو if I just implement this very simple equation على الكمبيوتر خلاص قدرت ان انا اغمق الصورة. مش بس كده ممكن اكونترول الايه الكونتراست بتاع الصورة، فممكن ان انا different slope للستريت لاين واخلي السلوب ده for example حوالين رينج معين من الايه من البيكسلز. فواضح مثلا هنا ان هو مخلي السلوب حوالين الحاجة و70 اللي هي القيمة بتاعت الايه المربع ده، وبالتالي وكأنه زود
الايه الكونتراست في المربع ده، بس في المقابل كده هو فقد الايه الريزولوشن في الايه في المربعين التانيين. طب هنا عمل ايه؟ هنا هو زود الكونتراست قوي بقى على السلوب اكتر، بس في المربع الايه اللي في النص ده، وفي المقابل كده هو he lost resolution مثلا في التو boxes دول. خلاص كده. فكل دي different kinds of ايه، يعني كل دي very simple equations very simple software routines تقدر تكتبها على الكمبيوتر، هتحصل منها على different images دي. يعني انت كان بادئ عندك بايمج دي، خلاص عايز تفتحها تغمقها، عايز increase الكونتراست في مكان معين من الايمج، تقدر تعمل كده. مش بس انت ممكن كمان، انت ممكن إيه كمان هنا ايه تزود الكونتراست مثلا في two regions of the image. خلاص، وبالتالي يبقى عندك ايه هنا better contrast هنا وهنا، في مقابل ان هنا مفيش ايه يعني basically لو representation. وبالتالي هنا يعني تقدر ان انت تتحكم بقى في الكيرف اللي هو بيماب الانبوت فاليوز للاوتبوت فاليوز، تقدر تكنترول ات، وتقدر تعمله implementation طبعا بسهوله. يعني وات ايفر بقى عايز تعمله باي طريقه، تكتب مثلا تعرف equation للايه الجزء ده، وايكويشن تانية للجزء ده، او ايا كانت الطريقه. يعني ايه this can be simply implemented as software and والكلام ده ما كانش ينفع الا لو كانت السيجنال is a digital signal. تمام. لو حبينا نعمل نفس ال simple processing ده with analog circuitry، خلاص لو كان السيجنال still عبارة عن voltage values أو voltage samples، دي كانت هتبقى عملية very complicated، ما كانتش هتبقى ما كناش نقدر نحصل على results. اوكي، فده يعني هتلاقوا بقى في الكتاب هنا examples تانية. يعني I recommend ان انتوا ايه تبصوا عليها. يعني كان حاجة اسمها histogram equalization، I recommend ان انتوا تبصوا عليها. لو عندكم أسئلة برضه تقولي. حاجة اسمها الوربينج ده برضه simple kind of image processing. let's say ان انا لقطت مثلا صورة، والصورة دي كانت مثلا الحاجة مدورة بالشكل ده، وكانت الصورة كيرف مثلا بالمنظر ده، وانا عايز في الاخر ايه من الصورة دي احصل على الايه على الفلات بيكتشر، او العكس ان انا بعمل مثلا كمبيوتر جرافيكس او حاجة وعايز احول من دي الى دي. خلاص، يعني في ابلكيشنز بتحتاج ان انا اروح من هنا لهنا، وابلكيشنز تانية بتحتاج ان انا اروح من هنا لهنا. لقينا في الاخر برضه ان القصه كلها عباره عن مابينج اوف الفاليوز. طبعا في فاليوز مش هتبقى موجوده آه، يعني وانا رايح مثلا فور اكزامبل من هنا لهنا، فهحتاج ان انا يعني ايه يعني زي ما بقول predict او interpolate certain values. خلاص، يعني we can use simple interpolation algorithms عشان اقدر اجيب القيم مثلا اللي هي ايه اللي موجوده في النص. خلاص، linear أو non linear interpolation methods. في الآخر هي يعني إيه كلها algorithms يعني عن implementation of simple equations in basic simple linear algebra. نقدر نحصل على إيه يعني very sophisticated algorithms that could have been almost impossible to do, for example باستخدام الإيه analog signal processing. أوكي. فدي كانت بس إيه يعني كده إيه introduction سريع كده على الإيه يعني range of applications. خلاص كده بالنسبة للإيه للsignal processing أو digital signal processing. طب إحنا يعني إيه في الكورس ده طبعا هنتعامل مع مجموعة من الإيه من التولز المختلفة اللي هتساعدنا إن إحنا نقدر إن إحنا to implement الإيه الالجوريثمز دي. فهنلاقي إن كل يعني common حاجة common موجودة ما بين الالجوريثمز المختلفة دي، إن أنا مثلا محتاجين to understand what is filtering for example. خلاص how to do filtering سواء كان continuous time أو discrete time. خلاص كده، أو digital filters. ممكن نبص لهم من وجهة نظر الهاردوير والإلكترونيكس، وممكن نبص لهم من وجهة نظر الماثيماتيكال equations بتاعتها. خلاص. ف basically filtering when observed from a mathematical point of view which is our focus في الكورس ده. مثلا بتلاقي إن هي بنعبر عنها بما يسمى بالإيه بالconvolution. خلاص، فالconvolution واحد من الكونسبتس المهمة اللي هنتكلم عنها في الكورس ده. ومرتبط ارتباط وثيق ب characterizations لsystems في properties معينة للsystems بنقدر نعرفها من خلال حاجة اسمها impulse response of the system. وبعد كده في حاجة كمان اسمها frequency response of the system. خلاص كده هنعرف ايه الفريكونسي دي وايه ودي ليه اصلا احنا بنحتاج represent signal in the frequency domain، ويعني ايه frequency domain اصلا. تمام. و
يعني يعني lots of mathematical tools basically هي ال basic building blocks اللي بنقدر إن إحنا نتعامل بيها مع السيجنالز ومع السيستمز، تحديدا اللينير سيستمز. خلاص كده. ففي عندي مجموعة من الماثيماتيكال تولز هي اللي في الآخر من خلالها بقدر أبني بيها كل السوفيستيكيتد algorithms دي، سواء كان compression, enhancement, echo cancellation, noise cancellation, image enhancement، في التطبيقات بقى المختلفة، سواء كان في البايوميديكال أو في الرادار أو في الكوميونيكيشنز أو في السبيتش سيجنالز أو كل الحاجات دي كلها. ففي الآخر في مجموعة من الفاونديشن principles محتاج ان انت you need to learn and understand very well. خلاص، لان هي دي الترمينولوجي اللي اي حد في مجال السيجنال بروسيسنج بيستخدمها، وبالتالي مهم جدا ان انت تكون aware بالايه بالبيزك برنسبلز. اوكي. ف يعني ده كده ايه just a small introduction to this part of the course. Okay.